السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان كريم، مرحبا بكم في قناة غسالة سمية أزاد. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا معكم واحد الحشوه ديال السمك. يمكن نجيب مبريوات ولا بسيطلات صغار ولا كبار. اذا هنا حاجتي في واحد الكيلو ونص ديال الميلون، هكا درناها فيلي، حيدنا لها السنسول ودوك الشويكات اللي بالجناب. حاجتي هنا واحد نص كيلو ديال الكالامار مقطع هكا طريفات، غاسلينو مزيان وقطعينو هكا طريفات. حاجتي في واحد كيلو ديال الكروفيت منقي، اذا فاش كيتنقى كيعطينا نص كيلو. حاجتي في واحد 200 غرام ديال الشعريه الصينيه او الفيرميسيل، واحد 2 وريقات ديال ورق سيدنا موسى. حاجتي في المعدنوس والقزبر. حاجتي في سكينجبير، فلفله غبره تحميره. هنا عندي الكمون، واحد ضامه ديال الحوت، وهنا شويه البزار، الهريسه حسب الذوق، القزبر كيف ما قلت لكم، زيت العود، صوص صوجا خفيفه، وهذا صلصه السمك اللي هي اختياريه ماشي ضروري، شويه الملحه والثومه بطبيعه الحال. اذا وعندنا هنا الفطر، وعندنا الحامض المصير. الحامض المصير هكا واحد حامضه كبيره حيدنا لها الفوق قطعناها، وكنحتاجو شويه الزبده باش نحتاجوها في الفيرميسيل وصوطي فيها الحوت ديالنا الميرلون الكروفيت. اذا هاد الميرلون نقيناه وحيدنا ليها داك الشويكات، حاولنا نقصوا منها داك الشويكات. اذا على نار كنسخنوا المقله ونديروا شويه ديال الزبده كذوب. اذا هنا الميرلون ما ندخلو على الفران لا والو، ما نشرملوهاش، انا نشارك معكم الطريقه ديالي. هنا كيف ما كتشوفوا القشور ديال الكروفيت راني سلقتهم، غسلتهم وسلقتهم مزيان وصفيتهم. هادو هما باش غادي نسلق الفيرميسيل ديالي، وصدقوني كيعطيو واحد المذاق لذيذ في الفيرميسيل، حسن ما كان نرطبوها بالماء كتجي شاربه داك المذاق ديال الكروفيت. اذا المقله ديالي هكا سخنات، الزبده ديالي سخنات في المقله، غادي نوضعو فيها الفيلي ديال الميلون. نضيفوهم، كنحطوهم على هاد القشره هكا على الجليده ديالهم لتحت باش يبقاو قابطين شويه راسهم بحال هكذا. اذا حنا هاد المقله هادي راه غنطيبوا فيها كلشي البنات باش ما نكثروش شويه الماء، نبقاو نطيبوا حاجه بحاجه. اذا هي كطيب، نديروا لها التوابل اللي هما الثومه، نديروا شويه ديال الثومه ونديروا مليحه وابزار وشويه عسل الحامض، كنخليهم يطيبوا. اذا البنات كيف ما كتشوفوا الميلون ديالي هي كطيب، ندوزو نقطعو الشامبينو الاسود او الفطر الاسود، وغادي نحيدو دوك الطريفات اللي تيكونوا قاصحين، ضروري خصهم يتحيدوا بحال هكا. حنا الشامبينو راه رطبناه في الماء سخون وغسلناه مزيان مزيان مزيان، نخرج لي بحال هكا فيه طروفات كبار. اذا في نفس الوقت حنا كنحركو الشامبيون ديالنا هو تقطع. سخنا داك الماء ديال الكروفيت، غادي نرطبو فيه الكالامار، عفوا نرطبو فيه الشعريه الصينيه سمحوا لي. انا ما كنشعلوش عليها الكاسرونه، كنسخنوا داك الماء ديال الكروفيت وكنحطوا الشعريه الصينيه واحد دقيقه وكنصفيوها. اذا الميلون ديالنا هي طابت، كنوضعوها في واحد الاناء كبير ولا قصعه، الحاجه اللي طابت كنحطوها تما ومن بعد كنخلطوا كلشي. اذا في نفس المقلاة غادي نوضعوا زيت الزيتون، وغادي نوضعوا دوك 2 وريقات ديال ورقه سيدنا موسى، غادي نوضعوا القليل من الثوم،
وغادي نوضعو الكالامار ديالنا، نخليوه كيتقلى واحد شويه مع التحريك، ومن بعد نغطيوه ونخليه يطيب على خاطرو، لان الكالامار كيحتاج شويه ديال الطيب، كياخد شويه الطيب ماشي بحال الميرلون ولا الكروفيت. اذا كنحركوه شويه شويه، وغادي في هذا الوقت هذا غادي نصفيو هاد الشعريه الصينيه. ما خصهاش تاخذ الماء بزاف، الا خدات الماء بزاف كتجي طالقه الماء، ما كتشربش لينا الشرموله. الاحسن خصها دغيا تصفى بحال على الشكل هكا. خصها تبقى شويه قابضه راسها، ما تطيبش بزاف. كيف ما قلت لكم انا خشيتها في الماء سخون. اذا نصفيها ونرجع معكم. حنا صفيناها مع التحريك، درناها هكا وهكا. في هاد الوقيته اللي الشعريه الصينيه كتسقطر من الماء، خصها تسقطر مزيان، نوجدوا الشرموله ديالنا، لان الحوت كنطيبو غير هكاك خفيف، اغلبيه فيه زويته د العود ولا زبيده والثومه وملح وبزار باش كيطيب لنا هكا خفيف. كنديروا ديك الشرموله هي اللي فيها العطريه زعما. الا كناخذوا واحد الاناء كنوضعوا فيه القزبر. انا غادا ندير غير القزبر، نشرمل غير بالقزبر، ما نشرملوش بالمعدنوس كيف ما كتشوفوا. اذا كنوضع المعدنوس، القزبر، وكنوضع الثومه، واحد 3 د الفصوص ديال الثومه محكوكين. كنوضعوا العطريه ديالنا، كنوضعوا واحد المعلقه ديال الفلفله الغبره، انا ما تنكثرش بزاف. كنوضع واحد معلقه ديال الكمون، واللي عندو العطريه السامه كيديرها، انا كندير العطريه غير هكا خفيفه. وكنوضعوا شويه الهريسه، الحار كيبقى على حسب الذوق. اذا كنوضعوا راس المعلقه البزار ماشي بزاف، كذلك راس المعلقه ديال السكينجبير، وكنوضعوا زيت العود مع التحريك دائما. انا كنخليه شويه هكا عرين باش ما كيطلقش الماء، بعدا غنغطيوه باش يطيب. فوالا، نقصوا عليه البوطه ونخليوه يطيب على خاطرو واحد 10 دقائق ودغيا كيطيب. دونك نضيفوا على الخليط ديالنا الشرموله ديالنا زيت العود، واحد 3 د المعالق كبار حتى 4. سمحوا لي البنات، عندي الضجيج في الزنقه. اذا كنخلطوا الشرموله ديالنا هكا، واللي كيبغي شويه هكا تكون شويه ميدومه يزيد شويه زيت العود. اذا انا جاني زيت العود ناقص، غادي نزيد واحد شويش. اذا نقول لكم واحد النقطه، واحد السر اللي كتجيني فيها انا الحشوه المبسطله زوينه. دونك ديك الضامه ديال البنه كندوبها في شويه ديال الماء وغندير عليها زبيده، هي باش غادي نخلط هاد الشعريه الصينيه ديالي، هي اللي كنعطي هذيك البنه باش ملي كنخلطها مع الحوت كتكون هي اصلا بنينه. دونك ما كنديرهاش بحال هكا مسلوقه مع الحوت. اذا انا نستعمل هاد الهشوار هادي، كتجيني سهله في التقطيع. الوقت اللي كتذوب فيه داك الضامه ديال البنه د الحوت مع شويه ديال الماء. طريقه تعلمتها عند واحد السيده الله يجازيها بالخير. داكشي علاش تلقاو في الزنقه البريوات يكونوا لدادين هما خاويين من الحوت، اذا هما كيخدموا على الشعريه الصينيه.
كيعطيوها القوام مزيان، كيعطيوها الزبده. هي كتجي مع الزبده مزيان باش واخا ما يكونش الحوت، واخا تقدر ديريه بالدجاج. كما كتشوفوا هي الضامه ديالنا ديال البنه د الحوت هي دابز. نزيدو عليها الزبده مع التحريك دائما. شتي هو الكلامار بدا كيطيب وبدا كيطلق لينا داك المياه ديالو. انا كيف ما كتشوفوا انا راه ما كثرتش الملح في كلشي، على حقاش عندنا الحامض المصير وعندنا الصوصوجه وعندنا ضامه البنه. هاد المسائل كاملين وصلصه السمك، هاد المسائل كاملين فيهم الملحه والهريسه. اذا الملحه فريمون درتي شويه. اذا بعد ما درت ليها ندير عليها واحد 2 معالق كبار ديال الزبده وكنطفي. كنخليها تذوب لي ديك الزبيده غير في السخونيه. اذا هنا غادي نجيب واحد الاناء اللي غادي نخلط فيه هاد الشعريه الصينيه. نحاولوا نذوبوا ديك الزبده. المهم هاد الوصفه تجي زوينه. كيف ما كتشوفوا حنا خدينا اناء واللي غادي كما بحال الا كنشرملو هاد الفيرميسيل. هذه الطريقه زبيده مذوبه مع ضامه البنه. اذا كنخلطو من بعد غادي نزيدو عليه شويه الهريسه، غتعطيها اللون وغتعطيها البنه وتعطيها داك الحروره. الحار تيبقى على حسب الذوق. انا هنا درت عليه واحد نص معلقه صغيره، حيت الدجاجه دايره الحرور في الشرموله. اللي ما بغيتوش ديروا شويه السودانيه، ما بغيتوش الهريسه يمكن لكم ديروا شويه السودانيه. هي السودانيه تجي مع الميلون، ما كتشحر الميلون ولا الكروفيت، كيجي مع السودانيه مزيان. اذا كتجي على الشكل هكا تجي لذيذه لذيذه لذيذه. تقدروا تاكلوها بحال هكا. اذا من بعد ما الحاجه اللي طابت كنحطوها في داك الاناء من بعد نشوفوه. اذا البنات ان شاء الله الا عجبتكم هذه الوصفه هذه ما تنساوناش من الدعم لايك واشتراك وتعليق محفز للفيديو باش نزيدو شويه لقدام. وكنشكركم على التعاليق الزوينه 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 اللي كتخليني نزيد زعما ندير فيديوهات ونزيد لقدام اللي خديكم. اذا كنقلبوا الكلامار ديالنا هكذا واش طاب يطيب صافي. اذا ها هو طاب. غادي نخويوه في داك الاناء الاخر. هانتوما تشوفوه دابا معايا نفس المقله عاود. غادي نطيبوا فيها الكروفيت باش ما كنكثروش بزاف. نديروا ديك المعلقه اللي شاط لينا ديال الزبده. وصدقوني حتى ديك المقله اللي كطيب فيها الحوت كتبقى تطلق اللذه، كتبقى تطلق المذاق. اذا غادي نزيدوا هاد الكروفيت ديالنا. او الكروفيت راه ما كنطيبوش بزاف لان كيف ما كيعرفوا العائلات كاملين الكروفيت ما خصو الا يتشحر واحد شويه وصافي. اذا كنزيدوا عليه واحد المعلقه صغيره ديال الثومه. هنا نديروا ليه شويه ديال الملحه، شويه ديال الفلفل الاخضر. انا دايره الهريسه، اللي كيبغي الحرور يقدر يدير معاه شويه السودانيه، كتجي غزاله بالسودانيه. اذا مع شويه من التحريك. المقله راه سخونه صدقوني، واحد الريحه كتشهي ما شهيتكم ما شاء الله. اذا كنقصوا شويه البوطه وغنبداو نخلطوا المسائل. كيف ما كتشوفوا ها هما داكشي اللي طيبنا مجموع عندي هنا في هذا الاناء بحال هكا.
اللي طيبناه كنحطوه. اذا كندوز لهاد الميرلون، هاد الميرلون كنحاول نقي. انا ديجا نقيتها ولكن كنحاول غير بصبيعاتي كنفيري فيها مازال شي شويكه ولا كنحيدو من داك الجليدات. اذا غير بشويه كنحاولوا باش ما كتحلش لينا، حيت الميرلون الا تحلات وتخلطات بزاف ما كتبقاش تبان لينا في الحوت في الحشوه، مابقاش بان لينا في الحشوه ولا في البسطيله، خاصها تبقى هكاك طريفه تبين. اذا كنديروا يدينا على يدينا باش كنحسوا الا كانت شي شويكه هكا رقيقه كنحسوا بها. اذا كنحاول كنقيو غير شويه بشويه. تكون شي شويكه الله يحفظ. اذا مبقى والو، نحاولوا نحيدوا داك الجليد ديال المعمله. انا راه نقيتها في الاول حيدت داك الجنيبات ديال الشويكات ديال الشوك هكا بالمقص، ولكن الا بقات في الهبره داك الشويكات الرقاق كنحاولوا نقيوهم على الشكل هكا. سمحوا لي انا راه كنخدم بيدي، انا راه ما كتقنعنيش بحال ديما كتقنعنيش خدمه من غير يديا. يدينا الحمد لله نقيقيه وكنعجنوا بهم وكلشي، كاين ما احسن من الخدمه باليد. اذا ندوزو باش نخلطوا الحشوه ديالنا. ها هو الكروفيت ديالنا تقريبا طاب. نحاولوا ما نشفوش بزاف باش ما يقصحش. اذا كنضيفوا على الاناء ديالنا الحامض المصير، كنضيفوا هذا المعدنوس اللي خلينا، يعني داك المعدنوس هو اللي كيعطي هذاك اللون وداك المذاق الزوين في الاخر كيجي باين. كنزيدوا الشريميله ديالنا باش بلا ما كنزيدوا العطريه، ما كنبغيش حاجه تضيع. شفت الشرموله يعني مسح الطبسيل. حاجه ما تضيع. وصدقوني سجل لي بهذه الطريقه هذه ما كتجيش عاوتاني مشرمله بزاف، كتجي لا فخ شويه خفيفه. ومن بعد ما كنخلطوها كنذوقوا بون اون فات اللي ما صايمش، اللي ماشي اللي ما صايمش، اللي زعما اللي ما كانش في رمضان كنعاودو نذوقوها وكنشوفوا لان هاد لافخ شويه صعيبه راه ما خصها تذاق، لا ناقص الملحه لا ناقص الحامض ديال الكروفيت ديالنا هو طاب. كيف ما كتشوفوا البنات بعد ما الحشوه ديالي بردات وبات كامله في الثلاجه، شديت الورقه وقطعتها على 8 بحال الطروفه ديال البيتزا. الا كتقطع بيتزا قطعتها على 8 هكا. الطريقه هذه ما كتخليش الورقه تضيع، ما يكونوش فيها الضياع. وحتى هاد اللينه ما تيجيونيش فيهم الورقه بزاف وتيجيو ساهلين كما كتشوفوا معايا. انا كنخدم بواحد الطريقه علمتيني واحد السيده الله يجازيها بخير، ومن بعد بقيت معتمده. كنفرش الورقه شحال ما كان عندي ديال التيساع، كنفرش الورقه حيت انا كنطوي شويه بالزربو، كنفرش الورقه كامله وكندير الحشوه في خطره وحده. يعني كندير الحشوه، كنبقاش كل خطره نقبض الورقه ونقبض هذا الحشوه. اذا كندير الحشوه كنسرحهم على شحال من ورقه، كنقادهم هكذا بيدي، عاد كندوز نطوي في نفس الوقت.
الطريقه كتخرج لي بزاف ديال الحبات في وقت وجيز. اذا كنحطوا الحشوه ديالنا هكا متساويه وتجي لذيذه، وكنساويو كنقادوهم بعد كندوزو للطوي. والتلصاق كيف ما كيعرفوا العيالات كاملين راه كندير واحد الزليفه فيها شويه ديال الفرينه مع شويه الماء وكنخلطوها، بحال نديرو بغرير ولا تقل شويه على البغرير بها باش كنلصقو. حسن لينا من البيض لان البيض مع القليان كيخرج لنا واحد الرغوه. اذا كنجمعوا هاد الجوانب مع بعضياتهم وكنتنيو كنزيرو كنبقاو حتى كنساليو الورقه. اذا ما كنحتاجو لا نقطعو لا والو، تيجيو على الطريقه هكا غزالين كيف ما كتشوفوا. انا كدرتهم ما كبار ما صغار. اذا بحال هكا كنجمعوا ديك الجمعه الاولى هي المهمه، كتجمع وتزير ومن بعد كتبقى شي هكا كيجيو قابطين راسهم بحال هكا كيف ما كتشوفوا. وكنزيرو مزيان. الطريقه انا بعدا تجيني انا شخصيا كتجيني سهله، يا البريوات يا هكا سيغار. حتى الطريقه ديال التقطاع ديال الورقه هكذا ما كتضيعش. كثر هي في هذه المناسبه الورقه كتولي تقلب على الدو ما تلقاهاش. اذا على الشكل هكا كنجمعوهم وكنزيروهم. كنردوا البال لهاد القنوته ما يكونوش محلولين باش ما تخرجش لينا لا فارس. تيجيونا على هاد الشكل هكا، واش يبان لكم ولا لا. اذا كنستمروا حتى كنساليو الحشوه ديالنا وكنديرهم هكا في بلاطو، كنفرش لهم بلاستيك وحتى كيشدوا راسهم. اذا هي النتيجه كيف ما كتشوفوا. جربت معكم واحد شويه كيجيو غزالين ومقرملين. الى عجبتكم هذه الحلقه ما تنساوناش من الدعم والاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونتمنى يا ربي هذا رمضان يدخل لكم بالصحه والسلامه وبالتيسير يا ربي يا ربي، والله يجعلنا واياكم ممن يصومونه ايمانا واحتسابا يا ربي. والى الفيديو المقبل ان شاء الله.